لنجعل الأفق البعيد وجهتنا. عبره وحيث البعيد جداً سنسافر. معاً سنسير ونستكشف سحر نور نهار اليوم وغموض ظلال ماضي الأمس. نتلمس تاريخ الأزمان لنقرأ تاريخ المستقبل القادم، لنحتفل بما هو عزيز على قلوبنا، ولنقدس ما يجعل إنسانيتنا تتلألأ، لنكتشف أساطير وأعاجيب العالم أينما كانت تختبئ. نرى تفاصيل ألوانها، نشعر بها، تنبض لتصطادنا الرؤى، وليصبح كل ما قد نتخيله حقيقة. ها أنا المسافر، وتخطو أقدامي اليوم في عالم جديد. تسمى جزيرة ماديرا بالحديقة العائمة في المحيط الأطلسي بسبب طبيعتها التي تعد أهم معلم سياحي فيها. كانت وجهة نادرة للسياح قبل 5 سنوات، ولكنها اليوم محط أنظار العديد من محبي السفر والسياحة. تعالوا لنتعرف عليها. جزيرة ماديرا كانت معروفة من قبل الرومان، لكن الملاحين البرتغاليين أعادوا اكتشافها في القرن ال15. يسود فيها الربيع الدائم بسبب اعتدال درجات الحرارة فيها على مدار العام. تحتوي الجزيرة على شواطئ رملية وصخرية إلى جانب الجبال والمنحدرات والعديد من الأودية، ويمكن مشاهدة تنوعها النباتي والحيواني خلال التجوال في إحدى محمياتها الطبيعية التي تشكل ثلثي مساحة الجزيرة. تخترق القنوات الصناعية جزيرة ماديرا كشرايين مائية، يطلق على هذه القنوات اسم ليفادا، وبفضلها سميت ماديرا جزيرة الربيع الدائم. سنحاول اليوم استكشاف القلب الأخضر لجزيرة ماديرا، ولكن لكي نستكشف هذه الجزيرة يتعين علينا الاستعانة بخبير. Hi Corina, how are you? Hi Hazem, how are you? Nice to meet you. I'm very excited about this adventure. Great, okay, let's start then. Let's go. So these levadas, they were built by humans in starting the 15th century when Madeira was colonized. And the idea was to bring the water from the rainy north to the more sunny and drier south, where we all had the fields. So this is a very important irrigation system for the island. And how long these canals are? Well, it's quite amazing because we have a small island, but we're talking about 2,000 kilometers of these 2,000 levadas. Yes, 2,000 kilometers. Wow. It's amazing. خلال تجوالك تمر بالزهور والزنابق وأشجار الغار والسرخس، وتوجد بينها كثير من المنحدرات والكهوف الصغيرة. يسير السياح في طابور واحدا تلو الآخر، لأن معظم الطرق المحاذية للقنوات المائية ضيقة للغاية، وبالكاد تتسع لشخص واحد، وقد تتحول إلى زلقة أحيانا. تعرجات ومنحنيات ترسمها النباتات الجبلية والأشجار العملاقة بأغصانها وفروعها الممتدة، تتشابك فوق الطريق لتشكل لوحة فنية بديعة
تستحضر في الأذهان صوراً من عالم القصص الخيالية. يا الله، كل هذا الجمال. غابة لوريل هي واحدة من الغابات القليلة جدا التي نجت من العصر الجليدي. هنا ترى الجمال الفطري وكأن أحدا لم يمس هذه الغابات. هذه هي فونشال عاصمة ماديرا، وهي صغيرة بما يكفي لاستكشافها في يوم واحد. سأحاول التعرف أولاً على طبيعة سكان المدينة من خلال التجوال في الأسواق القديمة. رافقوني. Hello, how are you? Fine. This is a tuna? Tuna, yes. Like a blue tuna or Yeah, blue tuna. bluefin tuna? Yes. Yeah. So how big the fish itself, I mean, in one piece? This is a 35 kilos. 35 kilos. And this fish? Black scabbard fish. Portuguese name espada. And why it's so scary? The look of the fish is like, This is a profundidad. yeah. 900, 1,000. Wow. Oh, thank you. Thank you very much. Thank you very Thanks. much. Hi, how are you? Want to try some fruits? Yes, please. This is the philodendron, and this tastes like banana, pineapple, and kiwi. Okay? Banana, pineapple, and kiwi. Kiwi, yeah. It looks like a corn. Yeah. Usually it opens like this in the top. Oh, yeah, This is not good to eat, and eat it in the inside. Usually you I've eat- never seen this before in my it's only life. here on Madeira. Only in Madeira? Only on Madeira. هذه الفاكهة الاستوائية موجودة فقط في ماديرا، وهي خليط من الأناناس والبابايا Ananas, pineapple, and kiwi. وأناناس Banana, pineapple, and kiwi. موز وكيوي. Thank you. Obrigada.
يسهل التجول في أنحاء مدينة فونشال الوادعة مع أهلها وزوارها الودودين. يلفت انتباهك وأنت تتجول بين شوارعها منازلها القديمة والأنيقة وفن الجرافيتي على أبوابها، خاصة في شارع سانتا ماريا الذي تحول إلى معرض فني مفتوح. لا تكتمل الرحلة إلى ماديرا إلا بزيارة الحديقة النباتية التاريخية فيها، والتي سنصعد إليها الآن. يدهشك التنوع النباتي في هذه الحديقة التي تطل على المدينة والمناطق الجبلية المحيطة بها. جمعت هذه الحديقة العديد من النباتات والأشجار الفريدة تعكس مغامرات البرتغاليين الاستكشافية في القرن ال15 من خلال النباتات التي جمعتها من تلك الرحلات من المناطق التي وصلت إليها في إفريقيا واليابان والصين. هذه واحدة من أغرب وسائل النقل في العالم، إنها زلاجة مونتي، وتنقل السياح من مدينة مونتي إلى مدينة فونشال. هيا نجرب.
عرفت الآن لماذا تعتبر هذه الوسيلة من التنقل وسيلة ممتعة ومثيرة. الأشخاص بزيهم التقليدي يستخدمون أحذيتهم كمكابح لهذه الزلاجات. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you. See you. التطريز على الكتان، الحرير والقطن جزء من ثقافة سكان الجزيرة. قبل قرون كان مصدر دخل لعائلات كثيرة فيها، حيث كانت تتم مبادلته باحتياجاتهم من الغذاء. اكتشف الأوروبيون مهارة السكان في التطريز منتصف القرن ال19، وبدأ حينها تصديره إلى مختلف المدن الأوروبية على نحو تجاري، وحتى اليوم يعتبر جزءاً مهماً في اقتصادها. Hello. Hello, hi sir. I'm Hazem. I'm John. Hi John, how are you? I'm fine, Nice thanks. to meet you. Hi. This is Patricia. Hazem. Hi Patricia. I would like to know what is the significance about the embroidery in Madeira. Madeira embroidery is very important for our island, and it has an identity. Every stitch has a name, for example. It's the flowers that give the inspiration to the designer to work and to produce this beautiful design. But has it been always the same since like 10 years, 100 years, 200 years? How long? Yes. How long is this? 150, as we know, 150 years. في هذا المصنع نتعرف على مراحل صناعة القطع المطرازة، بدءاً من التصميم وإعداد الرسومات، ثم الطباعة والتطريز والقص والكي، حتى تصل إلى أيدي محبيها. بالرغم من وجود مصانع النسيج الحديثة، إلا أن التطريز يتم هنا يدوياً في جزيرة ماديرا وعلى أيدي نساء يتسمن بالصبر والمهارة. يسعى السياح طبعاً لشراء مثل هذه المطرزات التي يمكن أن تبقى تذكاراً لأجيال قادمة. هناك طريقتان لاكتشاف نوعية الأسماك التي تعيش في مكان ما، إما سوق السمك أو طريقة أخرى. واحدة من التجارب الجاذبة للسياح في ماديرا الغوص في 500 ألف لتر من المياه المالحة مع أسماك القرش ومئات من أنواع الأسماك الأخرى. نحن في قرية بورتو مونيز. هذه البرك الجميلة التي ترونها ليست من صنع الإنسان، ولكنها برك طبيعية بركانية عمرها على الأقل 100,000 سنة.
تشكل بيراكو بورتو مونيز نقطة التقاء الحمم البركانية التي تدفقت على هذا المكان منذ العصر الجراسي، وترتبط هذه البيراكو ببعضها البعض تحت سطح الماء. من حولها تشاهد الجزر البركانية السوداء كخلفية رائعة للمشهد، مياه صافية آسرة تحافظ على تجددها الدائم من خلال ارتفاع المد، مشهد من نحت الطبيعة ودليل على قوتها وعظمتها. من هذه المحطة الأخيرة في بورتو مونيز نودع جزيرة ماديرا، الحديقة التي تعوم وسط المحيط الأطلسي. مدينة نازاريه استمدت اسمها من مدينة الناصرة العربية، مدينة السيد المسيح عليه السلام. شواطئها الواقعة على المحيط الأطلسي تعتبر الأكثر شعبية في البرتغال. جمال ساحلها وشواطئها يدعو الزائر للنزول إليها حين يراها. هذه المشهدية الجمالية البديعة هي حقاً مدعاة للتأمل، ولكنها لدى البعض مدعاة للمغامرة. تحظى نازاريه بشهرة عالمية، إذ يقصدها المغامرون من محبي ركوب الأمواج بسبب ارتفاع أمواجها في بعض المواسم، وتتوفر فيها للمبتدئين مدارس عديدة لتعلم هذه الرياضة المثيرة. Hello. Hello, good morning. I'm Hazem. Hello, nice to meet you. Nice to meet you, man. I think we want to do some archery today. Okay, Yes. it's your first time. Yes. I advise you the recurve bow is the best way for you to start. We have other different bows, but I advise you the Let's start with beginning. that. Okay, Let's let's go. go. So these are the targets, huh? Yes. This is a arm guard to save you the string don't touch you. Now, use the 3 fingers under the arrow and bring the hand to your face. Okay, relax your shoulder, trying to see the line of the arrow to aiming, and then release soft. This is a traditional way to shoot without the sight. استخدم الإنسان مهارات الصيد قديما للحصول على الطعام. سأحاول أن أتعلم مهارات الصيد دون قتل أي من الحيوانات. That's the way, really good. قلعة المغاربة في سنترا، قلعة محصنة ذات أسوار وأبراج ضخمة تشرف على مدينة لشبونة، وتطوقها الغابات والمناظر الطبيعية التي تشهق لها الأنفاس.
كانت حامية عسكرية ومكاناً يجتمع فيه المسلمون. ظلت مسكونة حتى القرن 11، لكن أجزاء منها دمرت خلال زلزال لشبونة الكبير في منتصف القرن 18. لطالما كانت هذه المدينة الجميلة سنترا مقراً للأسر الملكية التي حكمت البرتغال على مدى قرون، حيث بنوا فيها قصورهم الرائعة، بما في ذلك المسلمون في الأندلس الذين بنوا هذه القلعة الرائعة في القرن 8 للميلاد. بالقرب من قلعة المغاربة قصر بينا، أو ما يسمى اليوم القصر الوطني، بني في القرن 19 وقد تحول إلى أيقونة البرتغال الأشهر ورمز من رموز العمارة الرومانسية في العالم التي شاعت في القرن 19. القصر مزيج من فنون العمارة الهندية والعربية والفارسية والأوروبية. عندما تطل على القصر تتخيل عربات الخيول التي تسير بين الطرقات الضيقة وعلى طول الغابات الخضراء، حاملة الأمراء والأميرات إلى قصر يتربع على قمة جبل أخضر بديع. سلسلة الجبال العامرة بالقلاع والقصور هذه كان يسميها الرومان جبال القمر لسحرها وطبيعتها الفاتنة وقربها من السماء.